107 employés que nous avons aujourd'hui, à peu près de 170 qu'on peut compter autour du mois de Ramadan. Ça, c'est pour le point de vue des employés. Pour nous, pour faire un bon service, on sache parfaitement que la partie la plus importante ne sont pas les investissements, sont les employés. Et pour ça, on a mis en fonctionnement un ambitieux plan de formation pour ce plan de formation, on compte avec l'appui de notre société mère en France, Betalia France, qui a fait déplacer ici plusieurs de nos formateurs, et aussi avec les formateurs de notre fournisseur d'Allemagne, MAN, et de notre formateur de Turquie, Isuzu. Ça nous a permis de faire un grand effort pour faire la formation des employés avant de commencer les services. Du point de vue du parc, je peux vous informer qu'aujourd'hui, on va travailler à peu près avec 45 autobus pour ce démarrage le mois février. D'ici l'été, on a le compromis et la disponibilité de compter avec 70 autobus. Pour ces quantités d'autobus, il faut noter qu'il y a 3 types d'autobus, chacun adapté aux besoins des services particuliers. Il y a 3 types d'autobus, l'autobus pour les services urbains et l'autobus pour les services périurbains. Il y a des autobus plancher plate, il y a des autobus qui sont un peu plus petits pour l'intérieur de la ville, et on compte avec la meilleure technologie de MAN et de Isuzu. Il faut noter, de ce point de vue, que ces autobus sont pour la première fois au Maroc, on dispose d'autobus avec technologie Euro 6. Il n'y a pas aucun ville au Maroc qui travaille dans les services urbains avec d'autobus avec la technologie Euro 6. عندنا بالنسبة لنا في الأمور اللي هي عندها علاقة بالجماعة. دفتر التحملات كانوا فيه 3 ديال الأمور أساسية. هو الكراء ديال اللوكاسيون ديال المقر ب 150 مليون سنويا. 150 مليون سنويا الكراء ديال هذا المقر، واللي بالمناسبة عليه واحد الرهن، يعني كنقوموا غتكلف الجامعة بأنها تأديه. ثانيا رودوفونس ديال كل خط. ثالثا هو اللوكاسيون ديال هاد ليبيس. الامر المتعلق بالطريفه، وراه كيف ما كتعرفوا حتى هي فيها واحد الطابلو، راه تعلن هذا الشيء في الدوره بشكل رسمي. فيها واحد الطابلو كل سنه شنو هو كيفاش غادي تكون الطريفه. السنه الاولى عندنا 3 دراهم ونص، وعندنا لي زابولمو بالنسبه للطلبه وبالنسبه للقطاع العام، وغيكون عندنا دي كارت اللي غيديروهم هما لكل الفئات. هذاك الشيء في اطار التنافسيه ديال الشركه باش تطور شغلها. هذاك الشيء كيبقى لها هي. حنا ما عندناش المهم عندنا هو احترام دفتر التحملات. الشروط اللي هي كاينه خصها تحترم. بالنسبه للجماعات الترابيه الاخرى، حنا عندنا كيف ما قلت الخطوط اللي كاينه في المدينه اللي هي 21 خط، وكاينه دابا 18، وعندنا كيكونوا 3 موسميين كانت في الوضعيه السابقه هي 21 خط. وعندنا الخطوط بين الجماعاتيه واللي هي محيطه بالجماعه ديال اسفي. هذه الخطوط البين الجماعاتيه كلها دارت الموافقه المبدئيه، كانت في دفتر التحملات، كاينه في العقد ديال التدبير المفوض. وغادي يكون عندنا مرحله اخرى الى رديتوا البال انه جدول الاعمال ديال دوره فبراير فيه جوج ديال الجماعات. غتكون عندنا مرحله ثانيه فيها التعاقد المباشر مع كل جماعه واللي كيكون فيه المسمى ديال الشركه والرقم ديال الخط. هذا الشيء غادي يحتاج منا واحد شويه ديال الوقت، افق ماي ولا جويي ان شاء الله تعالى، بين حتى الطوبيسات اللي خصهم يمشيو يتروطاباو يمشيو يتروطاباو ويرجعوا. الامر الاخير اللي غنختم به هو ان هذا الكلام ديال الاقصاء لشي منطقه واستعمال، هذا كلام غير صحيح. الساكنه ديال اسفي كلها بحال بالعكس، حنا كلنا خصنا نديروا مجهود باش اننا نحسنوا الصوره ديال الساكنه ديال اسفي، وكلنا خصنا نديروا مجهود باش انه كلشي يستافد من هذه الخدمات بالجوده نفسها. كاين هذا الشيء غير صحيح بالنسبه لنا على المستوى الجماعه، ما يمكنش نقبلوا به. وهذا الشيء اكدوا السيد الرئيس مرارا وتكرارا، ومن يعاود بعض الناس خرجوا هذا الكلام عاود اكدوا السيد الرئيس ما يمكنش نهائيا يكون هذا الموضوع. الخدمه العموميه ديال النقل الحضاري هي غتكون خدمه موجهه للجميع، وكيف ما كاين في دفتر التحملات انه 6 اشهر الاولى اللي غادي تبدا تشتغل فيها الشركه على ما في العقد، ماشي في الدفتر، في العقد ديال التدبير المفوض،
غتكون هي مرحله ديال اعاده النظر في الخارطه ديال الشبكه. هذوك الخطوط اللي كاينين تعاود فيها خارطه، لانه هذه الشبكه اللي كانت مع الوكاله هي شبكه قديمه، والمدينه تمددات وكاينه احياء جديده وكاينه احياء اللي ما وصلهاش الخط، بالتالي غيتم اعاده النظر فيها على اساس انه الخدمه ديال النقل تكون كتوصل لجميع المواطنين ديال اسفي وجميع الساكنه ديال اسفي والمحيط، لانه بالنسبه لنا خدمه النقل الحضري هي واحد الخدمه اللي هي مدخل ديال التنميه، وهذا حق ديال الناس خصنا نتعاونوا فيه. انا اللي بغيت ناكد عليه مره اخرى هو انه هذه المرحله الانتقاليه هي ماشي مرحله عاديه طبيعي، هي مرحله استثنائيه ومحتاجه منا كلنا، انا ناكد كلنا كابناء اسفي كلنا كغيورين على هذه المدينه، هو اننا كل واحد من الموقع ديالو يدير المجهود ديالو باش اننا نضمنوا هذا الانتقال يكون سلس بما لا يمس بالاساس بالحقوق وبالواجبات. كل واحد يعني على 106 اللي قال السي رضا في خلال اواخر شهر 6 في انتظار ان لا روتريت ديال العمال لي ستاتيتير ديالنا ياخذوا التقاعد ديالهم ونتم ادماج هذيك 106 في خلال تنظن ان في شهر فبراير الاخر ديالو سيتم ادماج 20 ولا 30 واحد. احنا وصلنا ل 87 يعني راه الاقصاء ديال هاد الناس راه لا مجال للصحه. غير نجي لكم واحد المساله، لا بليبار ديال هاد الناس ديال المناوله ils ديبوزي لي دوسي سي نيسيس، يعني التصريح ديالهم ان السي نيسيس تتكلف بالتصريح ديالهم، يعني في انتظار ما سيكون الادماج ديالهم داخل مؤسسه فيكتوريا. الناس راه ما تشردوش، بالعكس حنا تنحاولوا فتحنا قنوات الحوار مع هاد الناس، يعني راه ما كاينش مجال للاقصاء. كان الاولويه للسائقين، بقاو 5 سيتم ادماجهم في خلال الاسابيع المقبله ان شاء الله. يعني احنا بالنسبه لرئيس المجلس البلدي راه ما كذبش عليكم، راه سي فري كان كيتشارج 96 من الوقت اللي توقع دار كيتشارج في 2017 على 96 عامل، راه سي فري راه 96 عامل اللي كاينه. جينا الان في الفان دو مواسيس لقينا ما يزيد على 196. المفروض كانت الاداره السابقه تحبس تدير بحق هذوك الناس، يعني راه كاينين 96 راه لازم شي حاجه محسوبه على الاداره السابقه. ولكن من انتهى العقد راه انتهى كل شيء. ولكن احنا من الجانب الاجتماعي والانساني وعدم تشريد هذوك الاسر لقينا حل. غير هذا الشيء اللي داروا هاد الناس يعني ايزون اونتيسيبي شي حوايج اللي حنا دايرينهم في دماغنا ندخلوا. راه لا يتم اقصاء تامل لي كونترولور اللي ما عندهمش البيرمي راه ندخلوهم، ولكن خاص الوقت. راكم عارفين شركه استثماريه راه ماشي شركه خيريه، راه لا رات كانت شركه تتوظف صفر، كانت تدير واحد الجانب الاجتماعي تدخل الناس، ولكن ما ضرباش لحسابها الجانب ديال الربح. هذه شركه استثماريه 26 مليار ils vont pas jeter l'argent par terre، راه تتفكر في المصلحه ديالها كشركه ومصلحه ديال العمال كعمال، لانه منا تفكر في العمال مصلحه العمال ومصلحه الشركه. وما تنساش ان راه المواطن المسفيوي عانى كثيرا، يعني سي لو مومون جامي ان هاد الناس تا هما نرجعوا لهم كرامتهم، ما نبداوش بهاد الشعارات ومساله تخريب ولا لا. كما انا تنتاسف ان نوقفوا، بالعكس حنا نتوما كصحافه راه ناس راه سلطه رابعه، يعني ناس اللي تديروا القانون، الناس اللي عارفين ما لكم وما عليكم، يعني وتنحترموا الاخوان الصحفيين بكلهم. التدخل ربما شويه ما تنقولش ماشي هو هذاك، ولكن ان بو ديبلاسي. علاش؟ لان انت مفروض توقف بجانب المواطن، لان ما نقولش الشركه، المواطن المسفيوي. واش تكخوا ان الطوبيسات القدام غادي بحال غادي في الارض، الشتا تتصب عليه، البرد ضاربو في ودنيه، اللي مريض مسكين تيتزاد المرض ديالو. الطوبيسات جداد تيقول لك ليماج دين فيل سو سون لي بيس، تدخل كزائر ما عمرك عرفتي اسفي، تتشوف الطوبيسات تتقول هاد الناس راه عمرها دار، تتشوف الطوبيسات بالقزير تتقول شك، ولكن الناس ديال اسفي الله يعمرها دار بالفعل، لان خصك تعاشرهم باش تعرفهم.
وسي فري انا تنهضر بحرقه المسفيوي، ما نهضرش بحرقه اني مدير، سي لوان دو سا، تنهضر بحرقه المسفيوي. لان حنا عشنا، انا بنتي تقول لي ما نركبش لك بابا في الطوبيسات القدام وغدا نركب في الطوبيسات الجداد. يعني طفله صغيره 6 سنوات تتهضر بهذا المنطلق، وما بالك الناس اللي مرضى مساكن تيركب في الطوبيس وشتا عليه هو غادي على الطبيب، تيعود غادي على الطبيب ديال الصدر، تيعود غادي على ديال الراس، غادي على. اذا تنقولوا سي لو مومون او جامي باش نرجعوا لمدينه اسفي الكرامه والهبه ديالها عن طريق شركه فيكتاليا، لان فيكتاليا مشكوره جدا انها دخلت في لو مومون، لانه كون بقاو الطوبيسات جو كوا با ان الناس ديال اسفي يستافدوا من خلال شهر ولا شهرين من الطوبيسات. سي فيني لي سيفونسيون اللي تعطيه الداخليه تعطيها المجلس الاقليمي المجلس البلدي. يعني راه سي حان الوقت نجلسوا نطريتوا اي حاجه اللي تتقال في الصحافه راه تحسب ان المواطن اللي ياخذ هذيك الجمله صافي ما تحيداش لي من دماغه. الا كنا معاهم سياسيين لطفاء راه هاد الناس خصنا نعطوهم